لا تنبهر إخواني، لا تنبهروا إخواني الأفاضل بمن يقولوا عندي ملكات F1، عندي ملكات F2. هذه كلها بندقة في بندقة، كلها بناديق في بناديق. أي واحد يروح يشتري ملكات من برا ويقولوا له بعنا لك ملكات F0، حتى التجار اللي برا أو التجار اللي بيجيبوها من الدول العربية يبحثون عن الأرخص، يبحثون عن مدى ربحهم بهذه صفقة الملكات. فبالتالي ليس هدفه أن يأتي بسلالة جيدة أو يأتي بملكات جيدة، هدفه كله هو التجارة. فلذلك جيل أو جيلين وانتهى الأمر، واندثرت هذه الملكات اللي جابها. فلذلك لا بديل ولا محال عن نحلنا المحلي في كل ربوع وطننا العربي الحبيب. النحلة المحلية هي إرث الأجداد، النحلة المحلية هي كنز لا يعرف قيمته إلا من يعرف التعامل معها ويحسن التعامل معها فيجد منها ما يسره. النحلة المحلية هي التي جديرة بالإنتاج، وعملنا على خلايا أعدت للإنتاج في مواسم فيض مقرونة بالمساحة الرعوية والمسافة الرعوية، وكانت إنتاجيتها تفوق بكثير من النحل الأجنبي. وصلت إنتاجية الخلية 40 كيلو ل 50 كيلو ل 55 كيلو في القطفة. وصلت بعض الخلايا في إنتاجيتها في السنة حوالي 100 كيلو 105 كيلو. إنتاجية تكاد لا تصدق، لكن هي مثبتة، وهناك شهود من الإخوة موجودين ما زالوا أحياء. كانت هذه الإنتاجية سجلت على النحلة المحلية، لا كرينيولي ولا إيطالي ولا كوكوزي ولا بكفاست ولا كارنيكا ولا من هذه الأمور، على النحلة المحلية منتخبة لعدة سنوات، 10 سنوات 15 سنة، انتخاب مستمر. نصل إلى أنماط ممتازة جدا، هادئة، جماعة للعسل، بناءة للشمع، مقاومة للآفات الدبابير، إصابتها بالفروة قليلة، ما عندها مشاكل في أمراض الحضرة، يعني ممتازة من جميع النواحي. فبالتالي هذه السلالة المحلية تحتاج منا الدعم والرعاية والاهتمام حتى نحصل منها. اعطيها تعطيك، ما تزرعه تحصده. فأما نحن نروح نشتري ملكات من هنا هناك، هذا أبدا أبدا لا داعي له. طبعا بخصوص تغيير الملكات المتعثرة أو الملكات كبيرة السن، أيضا نعود ونذكر بخلايا الأصول، خلايا التي يربى منها ملكات، والخلايا التي يتم تربية الذكور منها. هذه الخلايا أيضا تكون خلايا منتخبة ولها سجل رصيد وراثي جيد ومميزة، تحمل جميع السلوك والمردودية والصفات الجيدة. فبالتالي هي الخلايا التي نربي منها ملكات. في منها خلايا ستزاح من القائمة لأي أسباب ما، قتلت الملكة، فقدت الملكة، كبرت، هرمت. في خلايا أيضا ستضاف إلى هذا الركب اللي هو ركب الانتخاب والانتقاء. فبالتالي نعمل دوما في مناحلنا طيلة عمرنا ضمن انتقاء وانتخاب حتى نحصل إلى الأفضل دوما. الانتقاء والانتخاب دوما إخواني الأفاضل من الأنماط المحلية، لا نتطرق إلى سلالات أجنبية ولا نحل أجنبي ولا نشتري ملكات أجنبية ولا أي شيء أبدا. أي منحل موجود في الوطن العربي قوامه 100 خلية، أقول بدون ما أشوفه عندي استعداد أطلع منه 30-40 ملكة مميزة. هاي 30-40 ملكة مميزة ممكن أنتخب منها 10 ملكات، أخلي 5 للذكور، أخلي 5 للملكات، أخلي 3 للذكور، ما في أي مشكلة. فبالتالي كل مناحلكم هي تحتوي على ملكات جيدة ومميزة وجديرة وتليق بالإنتاج، وجديرة إن أنا أنتخب منها وأربي منها ملكات أو أربي منها ذكور. طبعا بهذا الشوط من الجرد من بداية الانطلاقة الربيعية إلى الآن وصلنا إلى طوائف بها خلايا طابقين، خلايا 3، يعني وصلنا إلى الموسم، وصلنا إلى توجيه الطوائف إلى جني العسل. هنا هذا الأمر نتركه للمناقشة، لأنه هناك إخوة يدخلون الموسم بخلية طابق واحد، هناك من يدخل خلية بعدة طوابق. فإذا تكون المناقشة والردود على مستوى النحل الموجود عند الشخص أو مستوى الخلايا الموجودة عند الشخص، كيفية توجيه الخلية ذات الطابق الواحد، الخلية ذات الطابقين أو الثلاثة أو الأربعة، المنطقة، المحصول أو النباتات الموجودة أو الموسم الموجود. هذه كلها أيضا تتوقف على موضوع التوجيه، يتوقف عليها استخدام حاجز ملكي، عدم استخدام حاجز ملكي، أو طريق الدماري أو غير دماري أو كذا أو ما شابه ذلك. هذه نتركها للمناقشة، إذا سأل أحد فيها نكون حاضرين بالرد إن شاء الله. طبعا بخصوص موضوع التقسيمات والانتخاب من الخلايا محدودي الحيازة أو أصحاب المناهل محدود الحيازة،
نريد أن نركز على هذا الجانب صراحة حتى يستفيد إخواننا البسطاء الذين هم في بداية الطريق، وخاصة من لديه خلية خليتين ثلاثة، عدد بسيط محدود يعني. هل يحرم من هذا الأمر؟ لا، لا يحرم من هذا الأمر. طيب نقول مثلا نبدأ من أخونا اللي عنده خلية واحدة فقط. نقول له عندك خلية واحدة، قطعنا معك شوط في بداية الانطلاقة الربيعية، حفزنا، وضعنا أساس شمعي، وضعنا تغذية، وصلنا لكثافة نحلية تليق ممتازة جدا، طابق مكتظ أو طابقين على حسب الموجود عندك. طيب إيش بدك تسوي عشان تستفيد وتنتخب من هذه الخلية الواحدة؟ معقولة يا أبو أنس هل هناك انتخاب من خلية واحدة؟ نعم هناك انتخاب من خلية واحدة، ولما لا؟ طيب نأتي على أخونا أبو الخلية الواحدة. إذا وصلت عنده الخلية طابقين أو 10 أقراص مكتظة ما في أي مشكلة أبدا. كل ما هنالك إذا أردت التقسيم ممكن تقسم هذه الخلية إلى شطرين في المنحل بدون ما تنقل وبدون ما تغلب حالك. أرفع 5 أقراص هنا، 5 أقراص هنا. تأتي أول شيء بصندوقين وتضعهم على شكل رقم 7 بالعربي، بحيث أن فتحة الشروح تتوسط الخليتين الجداد، وأقوم بنقل 5 أقراص هنا و5 أقراص هناك دون البحث عن الملكة. فبالتالي سيتوزع النحل السارح بانتظام على الخليتين أو على القسمتين، وهذه تعتبر القسمة العادلة، لا زيادة ولا نقصان. هذه أول قسمة. القسم الذي سيكون فيه الملكة سيعمل عادي ما فيش أي مشكلة، والقسم الذي بدون الملكة ستبدأ الخلية بتربية بيوت ملكات. إذا أمكن أن عنده ملكة جابها من أي مكان، ولو أن احنا ما نرجح إلا الملكات اللي هي لها رصيد وراثي جيد ومعروفة، لا نريد أن نأخذ ملكات عشوائية. فبالتالي هذا القسم الذي به بدون ملكة سيقوم بتربية ملكات. أفحصه في اليوم الرابع، سأجد بيوت ملكية مغلقة وأجد بيوت ملكية مفتوحة. البيوت المغلقة تزال لأن هي بنيت على يرقات كبيرة العمر. البيوت المفتوحة أنتقي منها مثلا بيتين أتركهم فقط، والباقي أتخلص منه. بعد مثلا مدة 15 يوما نراقب، نجد العذراء خرجت. ممكن قبل العذراء ما تخرج هاي التقسيمة أرفعها ووديها عند منحل أبو أنس أو أخونا الأستاذ علي السناني أو أي أحد من الإخوة. أخذ هاي التقسيمة عنده لحد ما تتلقح الملكة. ليش؟ حتى لا تتلقح الملكة من إخوانها الذكور، لأنه أكيد هذه الخلية بلا شك فيها ذكور. فبالتالي حتى لا أقع في مشكلة زواج الأقارب، أرفع الخلية التي لا يوجد فيها الملكة وحطها بضيافة نحال صديق إلنا لمدة أسبوعين. أسبوعين تكون الملكة تلقحت وبدأت في وضع البيض، أرجعها عادي ما في أي مشكلة. أسبوعين منقولة ترجع أو ترجع مكانها ما في أي مشكلة. هذا بالنسبة للتقسيمة الأولى اللي هي خلية ذات 10 أقراص قسمناها إلى شطرين 5 5، وهذه تعتبر القسمة العادلة. طيب طبعا هنا أخواني الأفاضل بعد أن وصلنا إلى خلايا قوية تليق بالإنتاج، أصبح بها كثافة نحلية عالية، طابق أو طابقين مهيئة للإنتاج، نقول نحن الآن أمام مفترق طرق. قسم ممكن يتوجه للتقسيمات، وقسم يتوجه إلى الموسم. فبالتالي يكون الأمر هنا شمولي والجميع يستفيد. من لديه موسم يستفيد بنقل هذه الخلايا في مكان الموسم أو في مزارع الموسم، ومن لم لديه موسم أو لا يتمكن من النقل ممكن أنه يتوجه لعملية التقسيمات. طيب كيف بده يقسم؟ طبعا احنا يعني نتطرق لهذا الأمر اللي هو موضوع التقسيم أيضا في عجالة ضمن الانطلاقة الربيعية. أنه بالنسبة للإخوة اللي هم أصحاب المناحل ذوي الحيازة البسيطة، عنده خليتين 3 5 10، كيف بده يقسم فيهم، كيف بده يلقح ملكاته، كيف بده يربي، كيف هذا. يعني هذا أمر أيضا مهم، لأنه يعني كثير من الإخوة لديهم مناحل بسيطة أو عدد بسيط من الخلايا، وطبعا هذا الأمر بناء على طلب كثير من هؤلاء إخواننا الذين هم في بداية الطريق ولم يمتلكون عدد كبير من الخلايا.
هنا نعود إلى الكلمة الأولى أو الموضوع الأول، كيف يتم الانتخاب من خلية واحدة؟ يكاد البعض يستغرب، يقول يعني خلية واحدة إيش بدك تنتخب منها ونس؟ أنا بنتخب من نتاجها، من التقسيمات التي تترتب على هذه الخلية وتم تلقيحها في مناحل أخرى. فبالتالي عندما يصل عندي العدد 20 25 هنا يبدأ الانتخاب. الأفضل هي التي تخضع لتربية الملكات، والأفضل الأخرى هي تخضع لتربية إيش؟ لتربية الذكور. ليش؟ لأننا هذه التقسيمات كلها لقحت بعيد عن موقع المنحل، يعني بالتالي الذكور الغريبة الموجودة في المنحل المنقولة له هي اللي شاركت في التلقيح. فهنا أقدر أنا أربي من نفس المنحل، وأقدر ألقح في نفس المنحل بعد وصولي إلى 25 خلية أو 30 خلية. فليس صعب أخواني الأفاضل أننا أصل من خلية واحدة في السنة إلى 20 إلى 25 حسب التوفيق طبعا، والتوفيق بيد الله سبحانه وتعالى. بس طبعا هذا يحتاج دعم، تحفيز، يحتاج مراعي، يحتاج تغذية جيدة، يحتاج أمور ممتازة. بالتالي يصل الأخ المربي من خلية واحدة في بداية الموسم، بداية الانطلاقة الربيعية، إلى نهاية العام ممكن يصل بها من 20 إلى 30 خلية حسب نشاطه وحسب الأمور معه. طبعا نحن نتحدث هنا ونخاطب أخونا صاحب الخلية الواحدة أو الاثنتين أو الثلاثة أو حتى الأربع خلايا، ينطبق عليه نفس هذا الأمر. عندما يصل إلى الكثافة النحلية المطلوبة للتقسيم أو التي تؤهله للتقسيم، وهي مثلا 10 أقراص، يقوم بشطر الخلية إلى شطرين، ويحمل هذه القسمات ويأخذها عند منحل آخر ليتم التلقيح هناك. لأنه خلية واحدة لا يجوز أن أجعل الذكر يلقح أخته أو الملكة تتلقح من أخوه، حتى نتجنب زواج الأقارب. فيستمر أخونا بهذا الأمر. هذه القسمات اللي هي 5 أقراص تحتاج مني حوالي 45 يوم أو 50 يوم حتى ترجع 10 أقراص ثانية. يعني إذن أنا راح يكون عندي كل 50 يوم ممكن أعمل تقسيمة. يعني الخلية قسمتها بعد 50-45 يوم صاروا عندي إيش؟ خليتين، وصاروا عندي 10 أقراص، كل خلية 10 أقراص. أرجع أعيد الكرة مرة ثانية، أقسم الخليتين أصبحوا 4، أخلي الخليتين الأم مكانهم، والقسمتين أوديهم مرة ثانية عند منحل أبو أنس أو منحل أي أخ يكون عنده نحل جيد وممتاز لمدة 15 يوم يتلقحوا، وأرجعهم أكثف وأغذي وأحفز إلى أن أوصلهم أيضا إلى كثافة نحلية 10 أقراص اللي يتليق بالتقسيم. أصبح أنا عندي الآن 4، لأنني قسمت مرتين من خلية واحدة صاروا الآن 4. استغرقت القسمة الأولى استغرقت 50 يوم، بعد 50 يوم أخرى اللي هي أصبحت 100 يوم أو خدنا 3 شهور، أنا الآن عندي 4. أروح مقسم تقسيمة شطرين، أصبح عندي 8 خلايا، ونفس ما فعلته في الأولى أفعله أيضا الآن، حتى أيضا لا أرسخ زواج أقارب، لأنه لسه ما زلنا العدد محدود 4 خلايا، يعني الموجود عندي 4 قسمتهم إلى 8. فبالتالي هذه ال4 قسمات أذهب بها إلى المنحل الذي كنت ألقح فيه، وبعد 15 يوم أيضا تعاد ويتم التحفيز والتغذية وتوصيلها أيضا إلى 10 أقراص. هنا أبدأ بتقسيم 8 خلايا إلى 16 خلية. هاي 16 خلية، طيب ال8 قسمات هل تلقح أيضا من نفس المنحل؟ لا، ما زلت أنا أحافظ على النقاوة، وجهد إمكاني أنه أرسخ سلوك جيد من مناحل المنطقة. أيضا أرفع ال8 قسمات إلى هناك تلقح ثم تعاد. الآن بعد 15 يوم يكون عندي 8 خلايا ذات 5 أقراص. نحفز، نغذي، نوصل أيضا إلى 10 أقراص، ونحتاج 50 يوم بعدها أو 60 يوم بعدها نكون احنا أخذنا بموضوع 5 شهور تقريبا. بعدها أيضا بكمان 50 يوم أقسم 16 خلية 16 خلية إلى 32 خلية. عفوا احنا وصلنا لوين؟ للثمانية. 8 إلى 16، نعم، 8 تقسم 8 تقسيمات أخرى. طبعا صار عندي 8 خلايا، ممكن ألقح في نفس المكان، أخصص خلية للذكور، لكن لا، خلينا كمان هذه المرة نلقح في مكان آخر إلى أن نوصل المنحل إلى أكثر من 20 خلية.
كلها هي 8 تقسيمات ترفع وتعاد، والثمانية تقسيمات تقسم إلى 16، وال16 تقسم إلى 30. يعني ممكن من خلال خلية واحدة في العام ممكن تصل معه إلى 30 خلية بهذا الأمر. طيب، كيف يتم الانتخاب؟ إذا موضوع التقسيمات هو يعتبر داخل أيضا على غرار تربية النحل. ممكن أعمل تقسيمات أبيعها، ممكن أعمل تقسيمات أزود منحلي، يعني ممكن أتصرف بها حسب الحالة. فبالتالي باختصار نقول يا أخوانا، ممكن حتى صاحب الخلية الواحدة ممكن يصل بخلية واحدة إلى 16 خلية في السنة على الأقل. ممكن تقسم الخلية 4 مرات، وهي التقسيمات أيضا التقسيمات خاضعة للتقسيم. فبالتالي 4 مرات على الأقل تقسيمات ناتجة. التقسيمة الأولى ستكون من 1 إلى 2، الثانية تكون من 2 إلى 4، الثالثة تكون من 4 إلى 8، الثالثة تكون من 8 إلى 16. يعني بكل أريحية ممكن يعمل من خلية واحدة 16 خلية في السنة الأولى. أما في السنة الثانية ممكن هذه 16 تقسم أيضا 4 تقسيمات أخرى، ممكن يصل بالعدد إلى 200 خلية 250 خلية حسب إمكانياته وحسب نشاطه. فإذا أراد أن يختصر الطريق عليه ممكن يبدأ بدايته في المنحل بداية ب20 خلية ويقسم ويوصل العدد إلى 200 خلية. أراد أن يشتغل براحته ممكن يبدأ من خلية واحدة. طبعا احنا ما نشجع أن يبدأ من خلية واحدة، لأنه في طبعا حظر في عملية الخلية واحدة، إذا فقدت عنده ملكة، إذا صار ماتت، يعني في عنده يعني أمور كثيرة جدا. فلذلك يفضل أن يبدأ الشخص ب5 خلايا أو 7 خلايا. لكن أنا أردت أن أشرح موضوع خلية واحدة حتى لا يستصعبها البعض أو يقول هل خلية واحدة أعمل منها منحل؟ نعم، خلية واحدة تعمل منها آلاف الخلايا، ليش لا؟ إذا اشتغلت بحكمة واشتغلت بإدارة علمية ما في أي مشكلة أبدا. كما أشرت أنا في البداية أن التقسيمات الأول تكون يتم تلقيحها تنقل. فننظر إلى التقسيمات نجد أن التقسيمات الجيدة والناجحة هي التقسيمات المشطورة والمنقولة. المشطورة وهي التي نشطر الخلية إلى نصفين في موقعها على شكل رقم 7، والمنقولة هي التي نقسم وننقلها مباشرة إلى مناحل أخرى حتى تتلقح هناك. طبعا نحن ضد التقسيمات الجائرة، يفضل أن تكون التقسيمة تحتوي على 5 أقراص ممثلة في قرصين عسل. طبعا بهذا الخصوص هناك موضوع آخر أيضا بخصوص الانطلاقة الربيعية، وهي موضوع شراء اللوازم المنحل. كيف تشتري لوازم المنحل ومن أين تشتري لوازم المنحل؟ كاد المفروض كنا ناقشناها في البداية، لكن معلش أيضا نضيفها. تشترى لوازم المنحل من محلات ثقة، وخاصة الشمع والمواد التي تستخدم في علاج نزيمة أو تستخدم في مكافحة فاروة تشترى من محلات ثقة، خاصة شامع الأساس. لا تشتري كمية كبيرة إلا بعد التجربة. تقوم بشراء أو بأخذ مثلا 20 ورقة من الشمع وإدخالها وضع فيها الخلايا الجيدة في وقت جيد ولديها الميل للبناء الشمعي، ويتم اختبارها. نضع مثلا 20 ورقة من الشمع 30 ورقة من الشمع، يعني نأخذ علبة بسيطة ثم نقوم بالتجربة. إذا كان هناك إقبال للنحل وتم بنائها تماما دون تثقيب دون تقطيع دون بناء زوائد شمعية عليها، نذهب إلى الرجل ونعتمد منه الكمية، وهذا الأمر نقوله له. إذا كان شمعك جيد سنستمر ونأخذ منك، أما إذا كان شمعك مغشوش سنعزف عنك ولن نتعامل معك. ونوصي الإخوة الناحلين أيضا أن لا يأخذوا من شمع مثلا أبو أنس، نقول شمع أبو أنس غير جيد لا تأخذوه منه. فبالتالي شمع الأساس مهم جدا أن يكون شمع جيد ويقبل عليه النحل. قرصين حاضنة مغلقة، قرص غبار طلع، كل 5 أقراص مغطية بكثافة نحلية. هاي التقسيمات هي التي تليق بالعمل وتتقدم بسرعة ولا تتعثر. أما تقسيمة القرص والقرصين هذه تحتاج وقت طويل وتكاد تتعثر، فبالتالي لا داعي أبدا لها. هناك الكثير من عمليات التقسيمات سواء للمراحل الكبيرة أو للصغيرة، أيضا نتطرق لها لو كان هناك مناقشة من الإخوة أو أي أحد سأل بهذا الأمر. يعني يعني عديد من أنواع التقسيمات ممكن أن احنا نقسمها، يعني في تقسيمات مجمعة، في تقسيمات كذا، ما في أي مشكلة. كذلك أيضا بالنسبة للمنحل، دوما أخي المربي خلي منحلك منحل نموذجي يليق بالإنتاج، يليق بإنتاج العسل الذي أشار الله سبحانه وتعالى في القرآن الكريم أنه فيه شفاء للناس. خلاياك تكون نظيفة، يتم عمل الصيانة الدورية لها، ترميمها، دهانها، تغييرها مثلا كلما تلفت، مثلا كل 10 سنوات أو ما يزيد أو ما يقل حسب الحالة، موضوعة على قواعد جيدة أنيقة.
داخل الخلية. لا تضعون الخيش. نرى مناحل كثيرة بها خيش أسود أكل الزمن وشرب عليه، ويجلب الكثير من الميكروبات والأمراض للخلايا بحجة أن هذا خيش مناحل. ما في شيء اسمه خيش مناحل. خلية لانجستروس نعود ونذكر بمكوناتها: الأرضية، صندوق 10 إطارات، الغطاء الداخلي، الغطاء الخارجي. لا داعي أبدا لاستخدام خيش، لأن الخيش يجلب مشاكل كثير، ونرى البلدان التي تستخدم الخيش أكثر أمراض النزيمة مستفحلة وموجودة فيها. ليش؟ لأن الخيش يمتص الرطوبة ويكون بيئة مناسبة لنشاط هذه الميكروبات الدقيقة أو الفطريات التي تتسبب في أمراض النحل. فكلما كان النحل لديه الحركة والنشاط والحرية فوق الأقراص وجوانبها وأسفلها، تكون أمور التكييف عنده جيدة مرتبة دون استخدام الخيش وما شابه ذلك. بعض الأحيان في أوقات التجتية نضع ما شابه ذلك، لكن هذه فترة مؤقتة مدة شهر مثلا 40 يوم. بعد ذلك هذا كله يزال وتكون الخلية نظيفة. منظر الخلية يسر الخاطر، مش منظرها أسود، أقراصها سوداء، شمع أسود، شمع له سنوات لم يتم تغييره. وهذا ما ذكرناه في الملفات السابقة، أنه تغيير شمع بيت التربية كل سنة هذا عامل مهم جدا جدا. فأمور النظافة والتقنية مهمة جدا في تربية النحل. نحن نعاني في قطاع تربية النحل من كثير من الإخوة النحالين ينقصهم التقنية في تربية النحل. العمل في النحل عمل تقني، عمل مهم جدا، عمل علمي، عمل معرفي، يعني يجمع كل هذه الأمور العلمية في إدارة المناحل. الإدارة الناجحة هي الإدارة العلمية المعرفية. أما الإدارة العشوائية هي تتخبط ولا تحصل على إنتاج ولا تجني إلا الخسائر. نحل بطرد، نحل مريض، إنتاجيته قليلة، يجد مشاكل كثيرة جدا لا يحمد عقباها. فدائما نكون حريصين على الأناقة والنظافة في تربية النحل وفي مناحلنا. حتى أرضية المنحل تكون نظيفة، مياه الشرب تكون نظيفة، كل ما يلزم النحل لا بد نهتم به في جانب النظافة. بعد ذلك سنتطرق إلى التعامل أيضا وبما يخص مواد التغذية للنحل وخاصة السكر. لا تشتري سكر به شوائب. بعض الإخوة يروح يشتري سكر كنسة مخازن، تشطيبة مستودعات، يكون السكر فيه شوائب، يكون فيه وسخ، يكون سوء في التخزين. بعض المستودعات تقوم بالعمل العشوائي، تضع مساحيق الغسيل أو مواد التنظيف، الصوابين وما شابه ذلك قريبة من السكر فتختلط فتؤثر على النحل. أو بعض المستودعات يكون فيها مواد نفطية بترولية، كاز مكاز ما شابه ذلك، فتختلط مع السكر فيصعب بيعه عند التاجر، ويأتي إلى النحال يقول: تعال خذ هذا السكر وبراعيك فيه، خذ هذا السكر وبخفض لك من سعره. لا تأخذ السكر هذا أخي النحال. قدم لنحلك ما تشتهيه أنت، ما تقبله لنفسك قدمه لنحلك. لا تقدم لنحلك زبالة أو فضلات المستودعات أو ما شابه ذلك، مربى منتهية، عصير منتهي، هذا كله لا تقدمه لنحلك أبدا أبدا مهما كان. نحن نربي النحل حتى نحصل منه ما هو شفاء للناس اللي هو العسل. فبالتالي نحافظ على المنتج ونحافظ على من يقوم بالمنتج اللي هو النحل، أن نحافظ على صحة النحل ونحافظ على المنتج أيضا. فلذلك لا نستخدم لا نشتري أبدا الفضلات المستودعات ولا الزبالة ولا هذا كله. من يقول أقدم دبس التمر، دبس الرمان، دبس العسل اللي هو عسل القصب، فضلة المصانع، أبدا لا تقدموا هذه إلى مناحلكم مطلقا مهما كانت المغريات. حتى لو حصلت عليها ببلاش لا تقدمها لنحلك. قدم لنحلك سكر المائدة النظيف، حتى لو كان غالي بعض الشيء، معلش ستجني ثماره في صحة النحل وفي حيوية ونشاط النحل. النحل لم يوجد عندنا من أجل أن نضع له الزبالة والبقايا والنفايات من السكريات أو من المواد الحلوة. طبيعة النحل يقبل على المواد الحلوة لا يرفضها، لكن هل هي تنطبق معه وتناسبه في التغذية أم لا؟ هذه نقطة مهمة جدا إخواني الأفاضل. فلذلك لا داعي للوقوع فيها والاستهانة بالسعر مقابل إغراءات السعر، ونشتري سكر قديم، سكر سيء به شوائب، مشاكل كبيرة جدا. اجتنبوا هذه هذه الأمور. ما رأيناه في الفترة الأخيرة من يقدم الموز لنحله، ومن يقدم مش عارف إيش لنحله، هذا كله أيضا لا يتناسب في تغذية النحل.
فالعمل في الانطلاقة الربيعية يتضمن الكثير، يتضمن التغذية، يتضمن التحفيز، يتضمن مكافحة فروة، يتضمن الاستعداد للموسم، توجيه طوائف للموسم، يعني به أعمال كثيرة كثيرة. وهذا ما ينتظره النحال من العام للعام أو من الموسم للموسم حتى يجني ثمار تعبه في المنحل. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الإخوة الأفاضل، الأساتذة الأجلاء، حياكم الله. الحديث في هذا الموضوع يطول ويحتاج أكثر من محاضرة أو 2 أو 3، لكن نكتفي بهذا القدر وأعتذر عن الإطالة، وأقول هذا ما لدي بهذا الخصوص الآن. أتمنى من الله سبحانه وتعالى أن أكون قد وفقت، فإن كان هناك من توفيق فمن الله، وإن كان هناك من خطأ أو من نسيان فمن نفسي والشيطان. ونتمنى أن تكون دوما لقاءاتنا هي معبرة وعملية ومفيدة للإخوة. أشكر الإخوة في الإدارة هنا، المدراء المشرفين. أشكر أيضا أخونا الأستاذ حمدي أبو عبد الرحمن لتسيير هذه المحاضرة، جزاه الله عنا كل خير. كما أشكر الإخوة الأعضاء على المتابعة والمشاركة بهذا الأمر. فإلى هنا انتهت الملفات، ونحن الآن بانتظار المناقشة معكم، ونكون سعداء من خلال هذه المناقشة. حياكم الله وبارك الله فيكم جميعا، ونتمنى للجميع نحل قوي إنتاج وفير إن شاء الله، مع العسل قبل الجني وبعد الجني.